المليون، مليون ونص بالراس من التسوريد هذا، ودرك كاع مش قادر التسوريد تاع اللحم هذا من 1000. الماكلة ما كانش في الارض والو، الماكلة ما كانش في الارض. لا نزل هذه 450، الزرع 500، والزوايل اللي قلها تاكل الزوايل اللي ما يوكلهاش السماء ما كاش منها. كاين الزوايل اللي راها قاضيه، الماكلة ما كاينش، الارض راه ما كاين والو، راه عيط تراب، التربة الحمراء فقط، ما كاينش جفاف في السنة. شكون طالبين من الدولة؟ طالبين منها دعمنا، دعمنا بالعلف بالنزاله، بالنزاله رانا نروحوا للرحى. رخص السومه قولوا تاع النزاله، النزاله ترخص، النزاله راها في الرحى يعطونا كوطه في العام، وغالي الزرع من العام للعام يعطونا كوطه، الزرع من العام للعام يعطونا كوطه، النزاله زوج كوطات في العام. كي يعطي لك 20 قنطار في كوطه في 100 شا، وين تديها؟ 100 شا هذه تاكل بالك 100 قنطار ولا تفوت 200 قنطار في العام. حنا يعطونا كوطه فيها 20 قنطار. هذاك المصرات يكون ينشف الماء فوق الحاجة برك، وهاكي ما يخدم هاي قدام عينيكم وبها غير باش وما نقولكش 40 اسباب نبيع ولا كمال على ربي، واللي عنده خلعه وعليها بالمنجل وما كان والو ها هو دواك، عند الخباط التوسويس والوسواس.